Salam alaikum. Alors on continue avec l'exercice là. Donc là, Galolina, pendant les soixantaines du siècle dernier, les savants Messelson et Stahl ont proposé le modèle semi-conservatif du mécanisme de la duplication d'ADN dans une cellule. Yani, l'ADN pour se dupliquer, elle se duplique de façon semi-conservative. Pour montrer ceci, ils ont réalisé une série d'expériences sur les bactéries E. coli. Dans chaque expérience, on cultive des bactéries dans un milieu de culture contenant de l'azote, chlorure d'ammonium, puis on extrait l'ADN bactérien cultivé et on le soumet à la technique de la centrifugation pour préciser sa densité. يعني هنا تنشدوا لي بكتيري كنحطوهم في واحد لو ميليو دو كولتور واحد لو ميليو اللي فيه جميع المواد الاقتياتيه اللي غادي يخصوها وهذاك لو ميليو من بين دوك المواد عندنا لازوت وهذا لازوت هذا بيان سور ملي كنسمع ازوت علاش غادي نحطوا لها الازوت لان ضروري لا بكتيري غتحتاجو باش تصاوب لا دي ان pourquoi parce que l'ADN فيه des nucléotides والنيوكليوتيد فيه des bases azotées ملي تقول لك باز ازوتي يعني راه فيها الازوت دونك غادي تستعمل هذا الازوت باش تصاوب دوك لي باز ازوتي باش تصاوب لا دي ان ديالها اون فوا تنخليوها كتكاثر في هذاك لو ميليو اون اكستري لا دي ان كنخرجوا غير لا دي ان ديال هاد لي بكتيري اللي كولتيفي اللي زرعناهم في هذاك الوسط بواحد التقنيه اللي كنسميوها لا سونتريفوغاسيون يعني كنبقاو كنحطوا دوك لي زاديان اللي عزلنا وكنحطوهم في واحد لو تيوب وكندوروهم بواحد السرعه كبيره باش كيتعزلوا لينا لي زاديان اللي ثقيل كيهبط اللي خفيف حتى يطلع بحال كيبقى يتعزلوا لنا لي موليكول على بعضياتهم اللي ثقيله كتهبط اللي خفيفه الدنسيتي ديالها خفيفه تطلع دونك هنا بور بريسيزي سا دنسيتي دونك لا دي ان اللي خفيفه طلعت لينا الفوق في لو تيوب كنمشيو نعبروا ليها الكثافه ديالها لا دنسيتي وكنشوفوا شحال لا دي ان اللي هبط لتحت معنيتها ثقيل كنعبروا ليه الكثافه ديالو لا دنسيتي ايتترا اي هاد ليكسبيريونس est représenté في le tableau هذا donc هنايا نمشيو نشوفوا le tableau شنو فيه l'expérience numéro 1 culture des bactéries E. coli dans un milieu contenant l'azote léger donc تنحطها في واحد لو ميليو اللي فيه الازوت وداك الازوت كيكون بالضبط ليجي شنو معنيتها ليجي خفيف يعني الكثافه ديالو خفيفه وكنرمزوا ليه ب N14 وخليناها durant plusieurs générations يعني خلينا لي بكتيري كتكاثر ملي تنقول لك plusieurs générations كيتكاثروا باش يتكاثروا لي بكتيري شنو غيديروا اول حاجه كدير لانترفاس بلس ميتوز شنو معنيتها كتكاثر كتكون عندك لا سيلول وغادي تقسم لجوج عاوتاني هذه كل بكتيري تعاود تقسم جوج كيبداو يتكاثروا لنا وملي كنقول تنقسم يعني ال سوبي لا ميتوز وبيان سور راكم عارفين قبل ما دير لا ميتوز خصها ضروري دوز من لانترفاز دون سو كامي تنقول لك غدوز من لانترفاز يعني شنو غدير في لانترفاز elle va dédoubler son ADN وباش دوبل ADN وتصاوب ADN جديد يعني كيكون عندها ادين قديم وكتفارقهم لي دو بغان القدام وتعاود تصاوب دو بغان جداد هذوك لي دو بغان جداد اللي غتصاوبهم غادي تستعن بلي كونستيتيون لي في لو ميليو ولي كونستيتيون لي في لو ميليو عندها الازوت والازوت اللي حاطين ليها حنايا azote léger. Dans ce cas, on a plusieurs générations en présence d'azote léger. يعني هاد les bactéries ADN اللي غيكون في وسطهم غيكون مشبع وعامر بالازوت ليجي اللي هو N14. فسماو هاد لي جينيراسيون اللي حصلنا عليهم في الاخير اللي لا دي ان ديالو كله فيه غير N14 سميناها G0. هنا كاينه واحد لا فوت عفاكم ماشي جي بريم G0 ومن عزلنا لا دي ان ديال هاد لي بكتيري خدينا غير لا دي ان بوحدها ودرنا سونتريفوغاسيون هذيك لا دي ان طلع لينا الفوق داكشي اش كتبوا لكم هنا لا دي الريزولطا ادي ان بكتيريان ليجي 100% يعني كل داك لا دي ان اللي كاين ليجي علاش لانه استعمل ازوت ليجي فغيكون ليجي خفيف ولا دونسيتي ديالو لقيناها كتساوي 1.65 ندوزو ليكسبيريونس دو هنا عاوتاني خدينا دي بكتيري وحده اخرين او كولي ماشي هادو وحده اخرين وحطيناهم في ان ميليو دابا اللي فيهم ان 15 اللي هو ثقيل durant plusieurs générations يعني نفس الطريقه خلينا دوك لي بكتيري كيتكاثروا كيستعملوا داك ان 15 باش كيصاوبوا لا دي ان ديالهم جديد اي plusieurs générations دونك لي جينيراسيون الاخيره غيكون لا دي ان ديالو كله معامر بالان 15 فهنا غادي نسميو هاد لا جينيراسيون جي بريم 0 هادي جي 0 وهادي جي بريم 0
واللي لا دي ان ديالها من عزلنا لا دي ان ديال هذيك لي جينيراسيون الاخيرين اللي لا دي ان ديالو عامر ب ان 15 ودرنا سونتريفيغاسيون هذاك لا دي ان هبط لينا لتحت دونك 100% ا دي ان لوغ. من عبرنا لا دونسيتي ديال هاد لا دي ان لوغ لقيناه كيساوي 1.80. هادشي اللي دار ميسيلسون استال. اون كونتينيو ماتنون. دابا شنو داروا هنا؟ هادو هما لي دوز اكسبيريونس اللي مهمين اللي غيبينوا لنا بان راه لا دي ان il se duplique de façon semi conservative. alors l'expérience 4 شنو داروا فيها؟ culture des bactéries E. coli هذه بريسيز ماشي بريسيز كاينه فوت de la génération G'0. غيطيح لكم هنا خدينا من G'0 dans un milieu contenant l'azote léger. donc خدينا من G'0 راكم عقلتوا G'0 خلينا كتكاتب في ADN lourd ودابا حطيناها في واحد لو ميليو فيه ازوت ليجي. وشنو خليناها؟ خلينا بوندون اون سول جينيراسيون، يعني تنقسمت لينا مره واحده، عطاتنا جيل واحد فقط. ملي تنقول تنقسمت لنا مره واحده عطاتني اون سول جينيراسيون، يعني دات لي انترفاس وحده وميتوز وحده. دونك هادوك لي باكتيري اللي غنحصل عليهم غنسميهم جينيراسيون جي ا، سيتادير هانتو معايا هادو هما جي بريم زيرو ياك لي لا دي ان ديالهم فيهم ان 15 كي ان دي ان تري لوغ. دابا هاد لي باكتيري هادو جي بريم زيرو شديت مثلا نعطي مثال، خديت غير وحده ها هي لا دي ان ديالها راه فيه ازوت اللي هو لوغ، وحطيتها دابا في ان ميليو اللي فيه ان 14 اللي هو ان ازوت ليجي، وخليتها اون سول جينيراسيون. سا فو دير كوا؟ سا فو دير هاد البكتيري غدير انترفاز وحده وميتوز وحده وغتقسم ليا لجوج ديال لي باكتيري، وهاد لي جوج ديال لي باكتيري غيكون فيهم لا دي ان ديالهم. راكم عارفين بان في لا ميتوز اون اوبتيان دو سيلول في ايدونتيك على سيلول مير. دابا هاد الجينيراسيون اللي تولات جديده غادي نسميها جي 1، هادي غادي نسميها جينيراسيون جي 1. هاد لا جينيراسيون جي 1 نمشيو نشوفوا لا دي ان، خدينا لا دي ان اللي فوسط منها وعبرنا ليها لا دونسيتي ديالها، لقينا لا دونسيتي تيغال 1.72. لا دي ان ديالها جاتنا في الوسط ديال لو تيوب، ما جاتنا الفوق بحال جي 0 1.65، ما جاتنا لتحت بحال جي بريم 0 1.8 تقريبا، جاتنا 1.72، يعني دونسيتي عندها موين، جاتنا اصلا في الوسط ديال لو تيوب. بيان نكملوا ليكسبيريونس 4. ليكسبيريونس 4 اشنو قالك دابا درنا؟ culture des bactéries E. coli précises de la génération G1. يعني خديت هاد لا génération G1 وعاود حطيتهم في un milieu contenant de l'azote léger وخليت عاوتاني une seule génération، وديك génération اللي تولدت غنسميها G2. ملي خدينا لي باكتيري لي ADN ديال هاد لي باكتيري G2 لا génération الثانيه، لقينا بلي لا دي ان ديالها فيها 50% ديال لا دي ان عنده الدونسيتي 1.72 و 50% ديال لا دي ان عنده 1.65. هنا كاينه واحد الفاصله. انا غادي نشرح لك هادشي سو فورم دو شيما حيت هو لا كيسيون اللي طالبين منا من بعد. شنو طالبين منا؟ en vous aidant de l'analyse des résultats des expériences de Michelson et Stahl, montrer que la duplication d'ADN se fait selon le modèle semi-conservatif. Donc اجي نبينوا بان راه effectivement راه لا دي ان كيدوبل de façon semi-conservative. alors شنو خدينا حنا هنا؟ خدينا لا جينيراسيون الاولى كانت سميناها جي بريم 0 فيها لا دي ان ياك، هذه دابا باكتيري فيها لا دي ان ديالها، انا خديت غير وحده وحطيتها في ان ميليو اللي فيه ان 14 وانا عارف بان لا دي ان ديال هذه راه فيه ان 15 اي سي ان دي ان كي لوغ ثقيل و ان 14 سي ان ازوت كي ليجي، وخليتها بوندون اون سول جينيراسيون دات ليا انترفاز بلس ميتوز تقسمات ليا لجوج ديال لي باكتيري، وهاد لي جوج ديال لي باكتيري هما اللي سميتهم دابا لا جينيراسيون جي 1. هاد لا جينيراسيون جي 1 لا ميم شوز، نفترض خديت غير وحده منهم وشنو درت ليها هاد باكتيري هادي ديال جي 1 عاوتاني حطيتها في ازوت ليجي دائما وخليتها حتى هي بوندون اون سول جينيراسيون، يعني درت انترفاز بلس ميتوز وحده. وشنو غدير عاوتاني؟ غتقسم ليا لجوج ديال لي باكتيري، وهاد جوج ديال لي باكتيري هما اللي غنسميهم لا جينيراسيون جي 2. الوغ هنا اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بلي في الجي 1 لا دي ان، هاد لا دي ان من خديناه وعبرنا ليه لا دونسيتي لقينا انا دي ان دو دونسيتي موين اللي هي لقاو 1.72 جو بونس، المهم 1.7 تقريبا.
وهذه هاد لي بكتيري ديال لا جينيراسيون جي 2 من خداو ليها لا دي ان ديالها اشنو لقاو جوج انواع ديال لا دي ان. لقاو واحد لا دي ان كي ليجي ولقاو لا دي ان اللي عنده دونسيتي موين. دونك اجي نشوفوا ماتنون اشنو وقع لهاد لي زادي ان، وهاد لا دونسيتي ديال لي زادي ان هي اللي غادي تعاونني باش نفهم بان راه لا دوبليكاسيون دو لا دي ان سو في دو فاسون سيمي كونسيرفاتيف. الوغ نبداو بلو كا الاولاني اللي هو هذا. الوغ هنا اشنو عندي ا دي ان اللي كان فيه ان 15 باردون انا درت لكم ان 14 ان 15 وهاد ان 15 قلنا الي لوغ. دونك هنا من غادا نرسم الموليكول ديال لا دي ان بحال هكا. هاد لا موليكول ديال لا دي ان عارفين بان فيها جوج ديال لي بغان نيسبا. هاد جوج ديال لي بغان دابا غيكون فيهم ان 15. دونك انا غنمثل ان 15 بالزرق داكوغ. دونك دابا ملي رسمت لك جوج ديال لي بغان بالزرق معنيتها راه هنا عندي الازوت اللي هو لوغ اللي هو الان 15. دابا هاد لا بكتيري هادي من غادي تبغي تنقسم لجوج، اول حاجه غدير الانترفاز وعاد من بعد غدوز لا ميتوز. في الانترفاز شنو تيوقع؟ كدوبل لا دي ان ديالها، كدوبل لي كروموزوم مكونين من لا دي ان، يعني كدوبل لا دي ان. اون لا ريبليكاسيون بيان لا دوبليكاسيون د لا دي ان. هاد لا دي ان من غيبغي يدوبل شنو كيديروا؟ كيفترقوا لنا لي دو زونسيان بغان وكيتركبوا عليهم دو نوفو بغان. هاد لي دو نوفو بغان دابا اللي غيتركبوا غادي تستعملوا المكونات ديال لو ميليو، والمكونات ديال لو ميليو شنو فيهم ان 14. دونك لي دو بغان اللي غيتصاوبوا، حيت راكم عارفين بان البغان دال دي ان شنو هو البغان دال دي ان؟ اي كونستيتوي دون شين دو نوكليوتيد. اي لي نوكليوتيد شنو فيهم داك لو سكر ديزوكسيريبوز وفيه الفوسفور اسيد فوسفوريك وفيه لا باز ازوتي. يعني دابا الباز ازوتي اللي غتكون في هاد النوكليوتيد غيكون فيها الازوت ان 14 داكوغ. دونك حنا دابا ان 14 غنمثلوه باللون الاحمر، فيما تشوفوا احمر راه معناتها ان 14. دونك لي دو نوفو بغان غادي تكونوا لينا وغادي يكون فيهم هاد الازوت ليجي اللي هو ان 14. دونك ها هي دابا لا دي ان دوبل وكيرتبطوا لينا بواسطه ان سنترومير. فحنا فاش كنطلوا في لا سيلول كيبان لك بان في الاول كان عندك غير خويط، وفي المرحله الثانيه مورا يعني مساله الانترفاس كيوليو عندك جوج ديال الخويطات مرتبطين بان سنترومير. هذا كروموزوم نون ديدوبلي وهذا كروموزوم ديدوبلي. كل واحد كنسميها كروماتيد لي باغ ان سنترومير، وكل كروماتيد مكونه من اون سول موليكول ديال ا دي ان. كل كروماتيد فيها ا دي ان وحده. متفقين؟ هذه دابا الانترفاز. مورا الانترفاز كتجي لا ميتوز. لا ميتوز شنو غادي يوقع؟ كيتهرس السنترومير في بوندون لانافاز وكيتفرقوا هاد لي دو كروماتيد على لي دو سيلول في، وحده غتجي هنا وحده غتجي هنا. دونك اش غيكون عندي هنايا؟ غيكون عندي لي دو زادي ان كوم سوسي، وحده غدي هاد لا سيلول في وحده غديها هاد لا سيلول في، وغيتكونوا ليا دو بكتيري اللي هما هاد لا جينيراسيون جي 1. دون سو كا دابا من غادي ناخذ هاد لا دي ان وهاد لا دي ان، حيت قلنا كنعزلوا داك لا دي ان كنمشيو نعبروا لا دونسيتي. كي غتلقى لا دونسيتي ديال كل وحده فيهم فيها بغان ثقيل وبغان خفيف. مادام فيها بغان ثقيل وبغان خفيف دون سو كا لا دونسيتي ديالها تكون موين. كون كانوا لي دو بغان ثقال بجوج بهم فيهم ان 15 الازوت لوغ، كان لا دي ان غيكون ثقيل بزاف. كون كان بجوج بهم فيهم ازوت ليجي بحال هكا كانوا غيكون خفيف بزاف. ولكن دابا هذا فيه نص ثقيل ونص خفيف، فلا دونسيتي غادي تكون موين. داكشي علاش فاش خدينا هاد لي زاد دي ان ديال لا جينيراسيون جي 1 لقينا بلي لا دي ان ديالها دونسيتي موين. دونك هادشي كيأكد لينا بلي افيكتيفمون لا دوبليكاسيون دو لا دي ان سو في دو فاسون سيمي كونسيرفاتيف. وبنفس الطريقه غادي نشرحوه هنايا داكوغ. دونك تبعوا معايا بالنسبه ليتاب الثانيه لا جينيراسيون جي 2. دابا شنو خديت غناخذ اون سول بكتيري هادي ياك، وهاد البكتيري هادي دابا انا شفت لا دي ان ديالها كيفاش داير. ها هو لا دي ان ديالها عندها نص زرق ونص احمر، سيتادير نص فيه ازوت لوغ والحمر فيه ازوت ليجي. الوغ هنا شنو غادي يوقع لهاد لا بكتيري هادي؟ ها هو لا دي ان ديالها باش تبان لكم مزيان. عندها ازوت لوغ وعندها ازوت ليجي. من غادي تبغي حتى هي دابا راه هي هادي راه هي الجي 1. عاوتاني غدير الانترفاس بلوس ميتوز. شنو غدير في الانترفاس؟ غادي دوبل لا دي ان ديالها. دونك ها هما غيفترقوا لنا لي دو زونسيان بغا وغيتركبوا لينا دو نوفو بغا. وانا ديما فين حطاها في ان 14 اللي كنمثلو بالاحمر. دونك هاد الزرق هذا غيركب عليه بغان جديد ان 14 ليجي،
وهذا غيركب عليه ADN جديد. غيرتبطوا ليه بواسطه ان سنترومير. غادي تسالي الانترفاز. شنو غدير لا سيلول؟ غتقسم لينا لجوج ديال لي سيلول. غيتهرس لينا السنترومير. غتجي واحد الموليكول ADN هنا والموليكول الاخرى غادي تجي هنايا. دون سو كا من غنعزل انا هاد لا دي ان هادي دابا شنو خرجت لنا؟ هادي لا جينيراسيون جي 2. هاد لا سيلول اللي هي هادي تقسمات وعطاتنا جوج. ها هي تقسمات وعطاتنا جوج. دابا حنا كنبينو هنا بلي ديتاي. دونك دابا من ناخذ هاد لي زادي ان اشنو كنلاحظ بلي عندي واحد لا دي ان اللي غتكون دونسيتي ديالو موين بحال اللي كنا شرحنا قبيله، وواحد لا دي ان فيه غير الازوت ليجي يعني غيكون كله خفيف. يعني خرج ليا دو تيب دي ان موين de densité moyenne et ADN de densité légère وداكشي اللي خرج ليهم في الحقيقه في التجربه. هادشي كيزيد ياكد بان راه effectivement duplication de l'ADN se fait de façon semi conservative. D'accord, voilà. Donc, je vais vous maintenant la question numéro 3. L'explication, ça se fait avec des dessins et des petits commentaires. Donc, le dessin, je vais vous dire que c'est d'accord. C'est la génération G'0. Ou que dire pendant, pendant l'interface, ou que dire سهم بحال هكا. وكتبين بان راه l'ADN il s'est dédoublé. وكتعطي une petite légende. يعني كتجي هنا كدير N14 وكدير خط بالزرق و ان باردون حنا درنا ان 14 خط بالاحمر و ان 15 اللي هو ثقيل خط بالزرق باش كيعرف المصحح. دونك هنا دوبليكاسيون دو لا دي ان يعني كدير سهم انترفاس كترسم هذا الرسم بحال هكا وكتكتب هنا دوبليكاسيون دو لا دي ان دو فاسون سيمي كونسيرفاتيف وترجع ستار وتقول chaque molécule d'ADN est composée d'un brin avec N14 léger et l'autre brin avec N15 lourd. N15 lourd. هادو هما الجمل اللي غتكتب تحت من هذا الرسم. ومن بعد كدير سهم اخر لتحت. اما بغيتي ديرو بحال هكا ولا ديرو بحال هكا يعني ديسان مورا ديسان مورا ديسان فيت كون فو فولي. دونك سهم اخر وكتكتب حداه ميتوز. دونك حنا درنا هنا انترفاس. سهم اخر تحت من داك لو تكست اللي كتبتي وغدير ميتوز وترسم دو سيلول بحال هكا وتفرق عليهم لي دو ADN وترجع للسطر وغادي تكتب l'ADN dans la génération G1 a une densité moyenne. Il est composé de deux brins, un brin avec N14 lourd et l'autre brin avec N15 léger. وبنفس الطريقه تشرح l'autre génération. دونك انت شرحتي ليهم باللي راه علاش حصلنا على ADN de densité moyenne. وبنفس الطريقه لوطخ ايتاب. داكوغ يعني نفس الرسم وترسم ودير فلاش وتعطي داكشي اللي تيبان لك. On passe rapidement à la dernière question qui est très très facile. ما فيهاش شي حاجه كثيره اللي هي هذه. Alors هنا قال لك en exploitant les résultats obtenus, donnez le résultat de la duplication de la portion d'ADN représentée dans le document 4. Alors هنا حنا عرفنا دابا بان لا دي ان راه كتدوبل دو فاسون elle se duplique de façon semi conservative. قال لك هنا دابا عطيني لو ريزولتا فينال يعني هاد لا دي ان هذا من غيدوبل شنو لو ريزولتا فينال. دونك هنا شنو غادي دير سي با لا بين نسمع لكم انت تبع سي تري فاسيل. هنا بينا لكم بان عندنا ا دي ان وهنا بينا لكم عندنا ا دي ان بوليميراز داك لونزيم اللي خدام كيدير لا دوبليكاسيون لا دي ان. دونك هادو هما لي زونسيان بران هذا وهذا وهذا اللي خدام تيتكون جديد هو لو نوفو بران. دونك هنا قالك دوني لو ريزولتا فينال يعني ما تعطينيش دوك المراحل عطيني نيشان علاش غنحصل. دونك انت شنو غترسم في لو ريزولتا فينال؟ غترسم هاد لو بران هذا. الوغ هنايا راه ما تيبانش مزيان مي في البي دي اف الى امبريميتو غيبان لكم هنا راه كاينه ا. دونك هذه ا راها باينه وهنا كاينه ا وكاينه تي و تي. دونك سو هنا راه كاينه تي و ا و ا. داكوغ دونك غترسم هاد لو بغان كامل بحال هكا بهاد الترتيب النيت اللي عاطينك تي جي سي تي ايتترا وتصاوب ان نوفو بغان افيك اون اوتر كولور. قبلت تي غدير ا قبلت جي غدير سي اي انسي دو سويت كامل حتى توصل هنا. ونفس الشيء بالنسبه لوتر بغان كترسم هذا ترسم واقف سطر واحد من هاد ا حتى لهاد تي وبلون مغاير غترسم لو نوفو بغان وهذا هو لو ريزولتا فينال.